كمان جاسوس يا ابن المنفوخه. لازم اتعلم لغه المخابرات. هو غبي. مسافره العجمي ولا ايه؟ انما عامل انه ذكي. فينك يا ماما تشوف ابنك وهو بينافس رأفت الهجان وجمعه الشوام وصلاح الغلط. هذا بتاع الحركات. لازم تعرفوا مين هي المعلمة مفاخر الشحات. سمعني يا ابني سلام ماما نجوى. بس خد بالك يا سعيد، العملية لازم تتم في سرية تامة. هوبا دخلت على الراجل الكبير في مكتبه راح قايم مفزوع من مطرحه. دي المكنه بتاعت الكذب، شفتها في المسلسل بتاع رأفت الهجان. سعيد بتحب الرئيس مبارك؟ لا. انا واقف تحت البلكونه. مش هند لا انا مش مجنونة. انا واقف تحت البلكونه. مش هند لا انا مش مجنونة. اطلع عليك. حته عمليه صغيره لمعالي مراتي عشان تفتح. انت مش قلت انها خالصة؟ اشمعنى يعني معالي زايد عملت له العمليه على حسابكم ولا ايه؟ عشان مرات عادل امام. انا اتسرقت يا موزس، حتى السبرتايه سرقوها. يا محسن بيه البلد كلها شعرهم اصفر وعينيهم خضراء. يكونش قصدك ان جون دارك ده شعره اخضر وعينيه صفرا؟ صباح الفل يا كبير، منور الدنيا. لوحدك وقصير والله طويل كله محصل بعدين. هات امي اللي هتعرف مين هو سعيد حركات.